بسم الله الرحمن الرحيم، أسعد الله أوقاتكم. في هذه الحلقة سوف أتكلم عن أحد أمراض الأنف والأذن والحنجرة. مرض بتعالج في عيادة الأنف والأذن والحنجرة، وبتعالج عن طريق أطباء الأنف والأذن والحنجرة. راح أتكلم عن مرض الشخير أو عادة الشخير، لكن سوف أتكلم عنها في قسمها اللي هو المرضي، وكيف إنه بنحصل على إنه نشخص هل هذا الشخير قد يؤدي إلى مضاعفات، أو هذا الشخير قد يكون ناتج عن إرهاق فقط، أو هذا الشخير ناتج عن وجود مشاكل في الجهاز التنفسي العلوي. نسبة الشخير هي مرتفعة، بنقدر نحكي في بشكل عام. فأي إنسان موجود في البيت وارد يكون في عنده شخير، سواء الأب الكبير في العمر أو سواء يكون الطفل يصير في عنده شخير. وعادة أسباب الشخير اللي بتكون عند كبار السن، الأطفال، بتختلف بشكل عام عند كبار في العمر. وعادة عند الأطفال إحنا بنشوفها بشكل استمرار بالعيادات، وبنعالجها عن طريق العلاجات أو عن طريق إجراء بعض عمليات الجراحية اللي بتكون بسيطة، لكن بتعطي نتيجة ممتازة على أساس أنها تحمي الطفل من الشخير رقم واحد، ومن المضاعفات إذا كان في عنده مشاكل في المجرى التنفسي. لأنه إذا كان في عندنا نقص في الأكسجين أو نقص في التنفس أثناء النوم أو ما يسمى بالانحباس التنفس، بيؤدي أن يصير الشخص عنده مضاعفات، وراح أذكرها في هذه الحلقة. الآن لو بشكل عام نعرف الشخير إيش هو. الشخير هو عبارة عن الصوت اللي بيطلع نتيجة مرور الهواء في مكان ضيق. فهو عبارة عن صوت ينتج عن أنه الهواء يمر في مكان ضيق، وعادة هذا المكان بيكون اللي هو عبارة عن سقف الحلق مع اللهاب. في اتصال ناخذه، تفضل. أخت سارة من الأردن، تفضلي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أخت سارة، دكتور، أنا خلفت ابني، عمره الآن هو 7 أشهر. من يوم ما خلفته في عنده إذن أكبر، يعني إذن تختلف عن أذن. نعم. الأذن اللي بتختلف تكبر لبرا، مش تكبر طبيعي، واحدة طبيعية واحدة مش طبيعية يعني. نعم. فوديت على دكاترة كثير بيقولوا لي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد إنه طبيعي، خلقة هي. نعم. مبين إنها خلقة، بس إنه في مجال نعدل عليها، إيش نسوي له عملية يعني. نعم. سارة، أنت الآن عمر الطفل 7 شهور، نعم. مش هيك؟ نعم. عمره 7 شهور الآن؟ والله هو بس من يوم ما اجى هيك خلقته. طيب، الآن أنت مشكلتك إنه عنده، نحكي إنه صوان الأذن أكثر بروز من أذن عن الأذن الثاني، هذا المقصود في الموضوع؟ نعم. مضبوط. طيب، هذا بسيط جدا حله. عادة احنا بنعمل عملية كثير بسيطة بإمكاننا نعملها حتى في البنج الموضعي بالعيادة، وبنعمل عملية ترجيع لصوان الأذن. عادة هذه احنا بنستنى حتى الطفل شوي يكبر حتى يصير في عمره أكثر من 6 سنوات وأكثر. فالآن على نستنى حتى يصير في نمو كامل لغضروف الأذن الخارجية أو صوان الأذن الخارجية. بعديها احنا بنعمل له عملية تصليح اللي هي ما يسمى بالبات إير أو ما يسمى بالأذن البارزة. الآن هذه بيكون فيها تشوه خلقي. عادة احنا في عندنا في منطقة الأذن، إذا بيقدر يشوفوا الشباب على المجسم، في عندنا منطقة بسموها هذه الهيليكس، وفي منطقة أمامها في المنطقة هذه ما يسمى بالأنتي هيليكس. عادة المرضى اللي بيكون في عندهم بروز كثير في الأذن، هذه المنطقة بتكون مش موجودة، فبصير في عندنا إنه صوان الأذن له أكثر بروز وبصير حجمه أكبر. إحنا بنستنى حتى يصير لعمر 6 سنوات حتى يصير نضوج كامل لصوان الأذن. بنعمل عملية عن طريق احنا نرجع صوان الأذن للخلف عن طريق عملية تجميلية، وهي بنقدر نعملها عن طريق اللي هو البنج الموضعي. عادة عملية بسيطة ونسبة النجاح فيها وما في مشكلة، بس لكن أهم شيء في النقطة في الموضوع بدك تستني حتى يصير في نمو كامل لغضروف الأذن، وبعدين بتصير العملية. وعادة العملية بسيطة، بنج موضعي في العيادة، بترجع لوضعها الطبيعي إن شاء الله، أو بتصير موازية أو بتصير تشبه أسوان الأذن الثانية. سلامته إن شاء الله. الآن الشخير حتى يحدث في إنه له أسباب كثيرة.
الشخير مشكلته انه زي ما ذكرت في البداية هو مرض اجتماعي، يعني انه مرض الزوج والزوجة بيصير فيه صعوبة في التعامل، او في الصعوبة في انه يتعاملوا مع بعض، او طريقة العلاقة مع بعض، نتيجة انه الشخص بده ينام، الثاني عنده شخير، هذا رقم واحد، بده يصير مضاعفات. هذا رقم واحد. رقم اثنين، الشخير وارد انه يصير في عندنا نقص للاكسجين او نقص للتروية، وبهذا بيؤدي انه الشخص اثناء الليل انه ما ينام نوم كافي، ما يحصلش على النوم اللي هي مراحله، او يدخل في المراحل النوم العميقة، وبصير في عنده نقص للاكسجين، وهذا يؤدي انه يصير في عندنا ارتفاع ضغط شرياني او ما يسمى بالكوربالمونيل، نتيجة انه الانسان مش ماخذ اكسجين كفاية، الرئتين بتحاول تاخذ اكسجين كفاية، فبصير في عندنا ضغط على الرئتين، بصير عندنا ضغط، وبصير عندنا سكري، وبصير عندنا مضاعفات نتيجة على انه هذا الشخص ما نام النوم الصح، وما صارش في عندنا عملية اعتدال هرموني او عملية تنظيم للنوم. في اتصال اخر، اخت جميلة من الجزائر، تفضلي. السلام عليكم يا وعليكم دكتور. السلام ورحمة الله وبركاته. اخت جميلة، عندي التهاب في الأنف على مدى سنة، عندي منذ 20 سنة. نعم. كنت لما أعمل البنسلين مع دواء يروح. جميلة، لو انت ترفعي صوتك شوي اخت جميلة، شوي، لو ترفعي صوتك شوي اخت جميلة. عندي التهاب الأنف، التهاب في الأنف، نعم. في الحلق، نعم. يعني قريب من اللسان. نعم. في الحلق منذ 20 سنة يا دكتور. نعم. مع الأدوية يخف هذا الالتهاب، ونكمل الأدوية يعاود يولي. نعم. ومع آلام في المفاصل في جسمي كامل دائما هك. نعم. طيب أخت جميلة، أنت بصير عندك انحباس نفس بالليل، اختناق أثناء نعم. النوم؟ بصير عندك اختناق أثناء النوم؟ نعم. وعندي التهاب في اللوزات دائما، عندي التهاب في اللوزات دائما، مقيحين. نعم، متقيحة، نعم. نعم. طيب أخت جميلة، عادة الشخص اللي عنده التهاب لفترات طويلة بالأنف أو بالجيوب الأنفية، بنحكي عن فترة 20 سنة، عادة احنا بنعطي العلاجات اللي هي بواسطة الأدوية لفترة حوالي نحكي عن شهر، شهرين، 3 شهور، لكن لما الفترة يصير شوي مزمنة أو يصير في عنا مضاعفات بالأنف، يعني مثلا يصير مثلا عندنا انحراف وتيرة، أو في عندنا لحميات بالأنف، أو في عندنا مشاكل في الجيوب الأنفية، لازم إن نعمل صورة طبقية للجيوب الأنفية. الصورة الطبقية للجيوب الأنفية كثير مهمة حتى نحدد هذا المريض إنه هل العلاج العادي بكفيه ولا لا، أو المريض هذا بحاجة إنه يعمل عملية للجيوب الأنفية، ويفضل عملية عن طريق جراحة المنظار. الآن التهاب الجيوب الأنفية المزمنة هي أكثر سبب لالتهاب الحلق، لأنها بصير في عنا الجيوب الأنفية بصير جمع فيها صديد، بصير جمع فيها التهاب وإفرازات، هذه الالتهابات بصير إنها تنزل خلف الأنف أو ما يسمى بالبوست نيزل دريب، وتصير تنزل على الحلق، فهي بتعمل التهابات في الحلق، بتعمل التهابات في قاع اللسان، بتعمل التهابات بالحنجرة، وبتعمل التهابات كمان على القصبات الهوائية. المرضى اللي عندهم حساسية في القصبات الهوائية أو في عندهم التهابات في القصبات الهوائية متكررة، الجيوب الأنفية لازم يشيك عليها. 30% من المرضى اللي عندهم حساسية في الأنف أو عندهم مشاكل بالأنف بنتقل هذا للقصبات الهوائية وبنتقل للحنجرة. الآن إذا أخذت أول كورس علاج وما استفدت عليه، الآن لازم تعملي تغيير على خطة العلاج اللي عندك، لازم تعمل الصورة الطبقية للجيوب الأنفية. هذه الصورة الطبقية ببين لنا كيف مخارج الجيوب شغالة، وظيفة الجيوب الأنفية في وضعها الطبيعي، وبناء عليها بصير عندنا خطة العلاج اللي هي قد تكون ما بين انك تستمر تاخذي بعض العلاجات او انك تاخذي علاجات اخرى او انك تعملي عملية للجيوب الأنفية. الآن في مرضى بيكون في عندهم حساسية للأنف لفترات طويلة،
باخذوا علاجات وبتحسنوش عليها. الآن المرضى اللي ما بتحسنوش على علاجات الحساسية احنا بننصحهم أشياء، نصائح معينة، بحيث انهم يبتعدوا عن مصادر التحسس، يبتعدوا عن استخدام بعض الأدوية بتثير الحساسية، وفي نفس الوقت إذا ما استفادوش على العلاجات العادية لازم نضطر نعمل لهم ما يسمى بالإيمونوثيرابي، العلاج المناعي، حتى نحدد ايش الشخص بصير عنده حساسية، وفي نفس الوقت بنبلش نعطيه مطعوم بحيث انه ننهي الحساسية الموجودة عنده. بناء عليها احنا الآن نحط خطة العلاج يا أخت جميلة. شكرا على الاتصال. الاتصال آخر تفضل. أم عبد العزيز من السعودية. أم عبد الله. عبد العزيز من السعودية. أم عبد الله. نعم. الآن الشخير زي ما حكيت هو منتشر في نسبة عالية، ووجوده عند الرجال بيكون بنسب أكثر من النساء، وذلك لأنه عادة الرجال بيتعرضوا للتعب أو مجهود عضلي أكثر من النساء، فبصير في عندهم نسبة الشخير أكثر. هذا رقم واحد. رقم اثنين، السمنة بتكون في عندهم زيادة. الآن لو نحكي عن نسب الشخير في البيوت قد تصل لحوالي، نحكي لنسبة ما بين 30 ل 40%، فهي نسبة عالية موجودة في البيوت. الآن الأمور صارت تتغير عن أول. الآن في عنا علاجات للشخير، الآن في عنا بعض الأدوية، في عنا بعض العمليات البسيطة اللي بنقدر نعملها بالعيادة في البنج الموضعي حتى نحل هذه المشكلة. الآن زي ما ذكرت في البداية، أسباب الشخير عند الأطفال بتختلف، أو عند صغار العمر، أو عند البيدياتريك إيج بتختلف عند الأدلتس إيج. فالآن نأخذ في هذه الصورة رقم واحد، إذا الشباب بردونا إياها. هنا بالأزرق بنشوف إنه في عندنا مجرى نفس بتكون موجود بالأنف، وفي مجرى نفس موجود من الحلق. هذول الاثنين، المجرى الموجود بالأنف والمجرى الموجود بالحلق عن طريق الثم، اثنين بيتصلوا مع بعض في منطقة خلف الأنف، وبنزلوا ورا سقف الحلق ومنطقة اللهاء، وبنزلوا على الحنجرة. هنا بنشوف انه عليها الدويرة الحمراء، انه هالمنطقة هذه فيها اغلاق كامل، ما فيش اكسجين بتمر في المنطقة هذه، بصير المنطقة ضيقة، يعني بصير الهواء يمر في مكان كثير ضيق، بصير بمر في ضغط عالي، فبصير في عندنا فايبريشن، اهتزازات لسقف الحلق واللهاء، وهذا يؤدي انها تصير تتضخم في حجمها، ويصير في عندنا ترهل، وبنتج عنها ما يسمى بالشخير. عادة الشخير بتراوح حدته من بسيط لمتوسط لشديد كثير، لكن كل ما زادت شدته وزاد وقته وارد انه في الاخير راح يكون مفتاح لمرض، او راح يصير الشخص في عنده مرض اللي هو نقص الاكسجين اثناء النوم. عند الأطفال عادة الأسباب كثير بنشوفها في العيادة، اللي هي تضخم ناميات الأنف، أو تضخم اللوزة الثالثة، أو تضخم اللحميات الأنف. في هذه الصورة رقم 2 بنشوف إنه، شوف الصورة رقم 2 هنا الرسمة بسيطة لطفل موجود في عنده منطقة الأمام الأذن اللي هي منطقة الأدينويد، عليها السهم. هاي المنطقة صار فيها تضخم باللحمية، وبنشوف مقابلها في ما يسمى بالتونسلز اللي هي من اللوزتين في عنا تضخم. التضخم اللوزتين والناميات بأدوا انه يصير مجرى النفس اللي هو باللون شوي بني غامق انه يصير ضيق، فبصير الشخص يصير في النفس عنده ضيق. بهاي الصورة بنشوف في اللون البرتقالي او اللون الاصفر، هون موجود مكان نامية الأنف، موجود نامية الأنف في منطقة قاع الدماغ ومنطقة البلعوم الأنفي، وعادة حجمها بيكون صغير بحيث انه مجرى التنفس يكون مفتوح. لكن اذا صار فيها تضخم او صار فيها حجمها كبير بيؤدي انه يصير في عنا المجرى الهواء يصير ضيق، وهذا يؤدي الى يصير الشخص عنده شخير. هذا واحد. رقم 2 مكانها الموجود فيه بيؤدي كمان انه يصير تسكير على قناة الاستاكيوس المربوطة مع الانف، وهذا يؤدي انه الشخص يصير في عنده سواء الخلف طبلية الانف. هنا السهم مؤشر على ما يسمى بالادينويد او باللحميات او ناميات الانف، وبنشوف في الانف من الامام
الفتحة موجودة، الهواء بدخل على قرينات الأنف، بصير له فلترة، بصير له تسخين، والهواء بيتجه باتجاه معين على ضغط معين، بنزل من خلف الأنف لسقف خلف سقف الحلق أساس يرجع للخلف ويدخل للحنجرة وللقصبات الهوائية. هنا بلاقي انه صار في عنا تسكير للمجرى النفس كامل. في اتصال، تفضل. اخت ام عبد العزيز من السعودية، تفضلي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا ام عبد العزيز. الله يعافيك. انا عندي اذني من 4 سنين وهي منفجرة. نعم. يقولون عندك في الاذن الوسطى وهي منفجرة، ومن 4 سنين والله وهي مدوخاتني مرة. نعم. ما اقدر انام منها ولا بطيح انا قمت. نعم. ما ادري قالوا تبي عملية ولا عملت لها عملية. نعم. ما ادري تبي عملية ولا طيب شلون. ام عبد العزيز، انت كم العمر الان ان شاء الله؟ العمر في 70، يمكن 68. 68. انت عندك 70. طيب ماشي الحال. الآن أنت عندك دائما 4 سنوات بتنزل إفرازات منها، مش هيك؟ لا عيد مرة بس صوت تقول زي الشلال يصب في راسي. طيب يعني أنت المشكلة إنها بصير بينزل منها إفرازات ولا الصوت يا أم عبد العزيز الوشيش؟ لا ما يظهر منها شيء. طيب أنت المشكلة إنه عندك صوت دوخة معها مرة. نعم نعم. طيب شوفي أم عبد العزيز، الآن أنت عمرك 68 سنة، في للدوخة في لها أسباب كثيرة. وارد يكون سبب من الدماغ، وارد يكون سبب من المخيخ، وارد يكون سبب من العينين، وارد يكون سبب من الأذن الداخلية، وارد يكون سبب من الرقبة. فإحنا عندنا بشكل عام 5 أسباب رئيسية بخلي الإنسان يتوازن ويتنتقل المعلومة لقناة الأذن الداخلية للسيمي سيركل كانالز، للقنوات الهلالية الموجودة بالأذن الداخلية، تخلي الإنسان يتوازن. لكن إذا صار اعتلال أو اختلال في واحدة من هذول الأجزاء ال5 الرئيسية، بصير عندنا دوخة أو ما يسمى بالفيرتيغو، أو يصير في عندنا بالانس ديس أوردر، أو يصير ديزنس. الآن حتى نحدد المشكلة الموجودة فيها لازم إحنا نصير في عندنا فحص عن طريق الأنف والأذن والحنجرة، هذا رقم 1. رقم 2 لازم تعمل فحوصات للسمع. رقم 3 تعمل فحوصات للتوازن. بعدها بنقدر نشخص ايش الوضع. الان في فكره او في ناس معلومه غلط انه الاذن الوسطى هي سبب للدوخه. الاذن الوسطى والتهابها عاده مش هو السبب الرئيسي للدوخه. السبب الرئيسي للدوخه عاده بيكون عندنا زي ما حكيت جزء او واحد من هذول ال5 اشياء الرئيسيه، او وارد يكون المشاكل في الاذن الداخليه. فمشاكل الاذن الداخليه هي اللي بتعمل لنا مشاكل في الدوخه. وارد يكون في عندنا التهاب بكتيريال، وهذا عادة بيكون أعراضه زي أعراض التهاب السحايا، بيكون ارتفاع في درجات الحرارة، وبصير في عندنا المريض زي أعراض التهاب السحايا. وارد يكون في عندنا التهاب فيروسي فيستيبولار نورايتس ويصير في عندنا دوخة، وعادة بيكون المريض في عنده رشح، أو وارد يكون في عنده مرض المينير ديزيز، زيادة السوائل بالأذن الداخلية. الآن لازم أنت تصل لتشخيص صحيح إيش الوضع الموجود عندك وسبب الدوخة عندك وتأخذ العلاج. هذا إشي كثير مهم في هذا الموضوع. رقم 2 لازم تأخذ علاج لوشيش الأذن، والآن في علاجات كثير ممتازة جديدة وإمكانك تأخذيها وتروح بوشيش الأذن وبصير عندك الوضع أفضل إن شاء الله يا أم عبد العزيز. في اتصال آخر، تفضلي. أخت أم ميادة من العراق، تفضلي. طيب أخت عبير من السعودية، تفضلي. ألو تفضلي أخت عبير، سامعك، تعلي صوتك، تفضلي. هل الأورام الصغيرة تبين في أشعة الصبغة أو لا؟ إذا الأورام الصغيرة تظهر بالأشعة أو بالصبغة؟ طيب شوفي الآن الأورام بشكل عام حتى تظهر بالصورة تحتاج يكون حجمها يعني إلى حجم معين، بس لكن الصبغة مش هي الأساس إنها تظهر لنا الورم. الصبغة إحنا بنستفيد منها حتى نعرف نحدد إيش طبيعة الورم، فهذا إشي عادة إحنا بنستخدمه. لكن الأورام عادة في الأنف، منطقة الأنف والأذن والحنجرة، بالصاحب أعراض تانية حواليها، الطبيب لازم يقدر يشخصها أو بإمكانه يشخصها عن طريق اللي هو الفحص الموضعي، أو رقم 1. رقم 2
محتاج انه يعمل مثلا صور طبقي او صور رنين مغناطيسي، وفي فترة في بعضهم نضطر نعطي حتى مادة ملونة حتى نعرف انه مثلا هذا الورم هل هو ورم بشكل عام حميدي او مش خبيث، هل هذا الورم فيه ورم اوعية دموية او مش ورم اوعية دموية. فهذا بتفيدنا الصبغة بهذا الموضوع، لكن انها تكشف مبكر على حجم صغير هذا مش ما بيساعدناش في هذا الموضوع يا اخت عبير. تفضل اخت ام ميادة من العراق، تفضل يا اختي. السلام عليكم دكتور. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أختي. الله يرضى عنك دكتور، أنا عندي انزلاق بالفك. عندك انزلاق؟ أي. وين الانزلاق؟ هاي آخر شيء، العفو دكتور، إنه آخر شيء اكتشفت إنه عندي انزلاق، إنه كان يصير عندي ورم أمام الأذن وينزل جو الأذان، يصير بالضبط جو الفك الأيمن. نعم. شخص لي الدكتور مرة قال إنه غدة لمفاوي، أخذت علاج فترة وراحت ورجعت. آخر شيء إنه صارت يعني ورم أكبر، قال الدكتور إنه غدة نكفية. نعم. فأهم أيضا أخذت علاج تقريبا يعني 20 يوم. نعم. راح اختفى، يعني مجرد صارت عندي هسه حاليا يعني انفلونزا قوية، حسيت إنه بدأ الوجع. نعم. حاولني على يعني دكتور يعني جراحة الوجه والفك، بعدين طبيب أسنان يعني هو جراح قال لا أخذي صورة للوجه. نعم. فأخذت مو أشعة يعني هاي هذا اللي شلون اللي تلف حول الوجه. نعم. المهم اللي آخر شيء البارحة إنه طلع عندي انزلاق بالفك. نعم. هل إنه الانزلاق يعني يسوي يعني هاي الأورام اللي يصير هي بس أكثر شيء الجهة اليمنى؟ نعم دكتور. نعم. فأنا راح أسمعك من الهاتف، والله يعطيك العافية، وبصراحة هاي أنا صار سنة حايرة يعني، والله يعني صرفت ما بي الكفاية. طيب شوفي الله يجازيك كل خير. طيب شوفي يا أم ميادة، عادة أي مرض في المفصل اللي هو ما يسمى بالتمر مانديبولار جوينت، مفصل الجوينت المفصل، وارد يكون في عندنا مشاكل بالغدة النكافية. يعني أي شخص أخذ علاج فترة أسبوع أسبوعين وما خفش عليه الآلام في منطقة المفصل، عادة إحنا أو صار في عنده تورم في المنطقة الغدة النكافية، لازم نعمل صورة رنين مغناطيسي، صورة رنين مغناطيسي لمنطقة الغدة النكافية ولمنطقة حول الحلق أو ما يسمى بمنطقة البارافارنجال سبيس، حتى نتأكد إذا كانت هذه الغدة فيها ورم، وفي نفس الوقت حتى نعرف إيش طبيعة هذه الغدة وإيش الورم الموجود فيه. عادة أكثر ورم أو أكثر سبب بيصير هناك ما يسمى بالمورفيك أدينوما، وعادة هذا ورم بيكون حميدي بس لكن بأخذ فترات طويلة وبصير فيه إنه تورم ازدياد بالحجم. أي شخص صار في عنده ورم لازم يعرف إيش طبيعة هذا الورم، فلازم رقم 1 تعملي رنين مغناطيسي لغدة النكافية، هذا رقم 1. 2 انك تعمليها وتاخذي ماده ملونه فيها، هذا رقم 2. رقم 3 ان لازم ناخذ عينه بامكاننا ناخذها بالعياده عن طريق البنج الموضعي حتى نعرف ايش طبيعه هذا الالتهاب او ايش طبيعه الورم الموجود في الغده النكافيه. لازم تعمليهم ضروري حتى تتاكدي انه ما فيش اورام خبيثه في الغده. الان الانزلاق وارد يكون صار في ضغط عليه او وارد صار في تآكل حواليه نتيجه لانتشار الورم او نتيجه لوجود الالتهاب. فالصوره الرنين المغناطيسي واخذ العينه عن طريق الابره بالعياده كثير مهم إليك. بعدين بتدخلي مرحله رقم 2 مرحله العلاج حسب نتيجه ايش طلعت عندنا بالزراعه وايش طلعت معنا بصوره الرنين المغناطيسي يا ام ميادة. في اتصال اخر، اخ صلاح من لبنان. صباح من لبنان، تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. دكتور انا عندي حاسه شم. نعم. فانا 3 سنين حتى رحت عند دكتور اخصائي. نعم. اعطاني دواء، هذا الدواء هو الكورتيزون والبخاخه كمان كورتيزون. نعم. ايوه. فالحاسه رجعت عندي
بس مجرد ما وقف حمل الكورتيزون او البخاخه كمان بترجع. نعم. نعم. طيب أخ صلاح من لبنان في عنده فقط لحاسة الشم وبعاني فيها في فترة 3 سنوات وبأخذ علاجات وبأخذ علاج كورتيزون بتحسن بترجع في الحالة زي ما كانت أول. هذا اللي قدرت أنا أفهم منه أو أسمعه من سؤاله. الآن أخ صلاح عادة عصب الشم موجود في المنطقة اللي هون، اللي هي منطقة اللي هي قاعد دماغ ومنطقة اللي هي سقف الأنف، المنطقة هذه هنا هذه موجودة في عصب بيكون في حوالي بطول حوالي 27 28 30 ملي بعرض 3 ملي. العصب منطقته بتكون ضيقة وأي مشاكل في المنطقة هون عادة بتصير إن عندنا ضعف في عصب الشم. عندنا إحنا أسباب كثيرة، لكن في عندنا أحد الأسباب أكثر شيء بنشوفه اللي هو ناتج عن حوادث السير، إنه الشخص صار في عنده كسر في قاع الجمجمة وصار في عنده إصابة بعصب الشم. هذول المرضى عادة بيكون في عندهم صعوبة إنه يصير في عندنا ريكفري أو في علاج للعصب. الآن وارد الأشخاص وارد يكون صار في عندك التهاب بالجيوب الأنفية الآن، أو يكون صار في عندك لحميات في العصب الشم. لكن الأهم من الموضوع هنا لازم نعمل صورة طبقية لمنطقة عصب الشم، لأنه إحنا بنخاف لا سمح الله يكون في ورم في العصب نفسه، فلازم نعمل الصورة الطبقية للعصب وفي المنطقة الحوالية للجيوب الأنفية حتى نحدد السبب، وبناء عليه إحنا بناخذ العلاج الصحيح، لأنه الكورتيزون عادة مش هو الحل الأساسي في هذا الموضوع يا أخ صلاح. بنطلع بفاصل إن شاء الله نتواصل معكم. أعيش الحياة بنور الكتاب وهدي الرسول إمام الورى، وأقف طريقا به الصالحون مضوا للرشاد وحازوا العلا، ففيه السعادة فيه الهناء وطيب المعاش ونيل المنى، وتصفو الحياة بهدي الحبيب. هلما فسر في ركاب الهدى، هلما فسر في ركاب الهدى. تفسير الأحلام فتاوى، طب القلب، لأول مرة، عين على القدس، البيان في قراءة القرآن، لقاء الثلاثاء، الطب الباطني، جراحة العمود الفقري والأعصاب، الاحتياجات الخاصة، الأنف والأذن والحنجرة، الغدد الصماء والسكري، طب العيون، قناة كيف الفضائية تستضيف مساء كل يوم نخبة من العلماء والأطباء للإجابة على استفساراتكم وتساؤلاتكم على الهواء مباشرة بتوقيت مكة المكرمة. أهلا وسهلا بكم من جديد. الآن أسباب الشخير اللي حكيت عنها عند الأطفال عادة بنشوفها أكثر إشي بالعيادة، اللي هي تضخم الناميات الأنف، وعادة بتكون بنشوفها بالفئة العمرية اللي هي تقريبا على أكثر أو بتزامن في مرحلة أكثر اللي هي تضخم مع الفترة اللي بصير فيها نشاط أكثر للجهاز الليمفاوي. ومقصود في الجهاز الليمفاوي اللي هو البي ليمفوسايت، اللي هي بتكون 5 أجزاء رئيسية موجودة في الجهاز التنفسي العلوي زائد الجهاز الهضمي. هذا بتكون اللي هم يسمى بالويلدرينز، وهذول عادة لهم وظيفة رئيسية في المناعة أو لهم وظيفة رئيسية بحيث إنه يخففوا الالتهابات في المجرى التنفسي أو في الجهاز الهضمي، عادة عند الأطفال اللي بيكونوا صغار في العمر أو نحكي لغاية عمر 2 شهر. الآن على عمر 2 سنين هذه الغدد الليمفاوية أو اللحميات نامية الأنف بصير لها نشاط أكثر، وهذا النشاط بيكثر أو بيكمل على عمر 4 سنوات.
في هاي المرحلة لحميات الأنف تتضخم، وبصير في عنا اللي هو شخير عند الأطفال، أو ما يصير مرحلة متقدمة بصير يحكي الأهل إنه الطفل صار أزرق بالليل هو نايم، الطفل صار عنده نقص للأكسجين، أو صار في عنده مشاكل في السمع نتيجة للتضخم اللاميات أو تضخم لحميات الأنف. الآن هذا عادة بصاحبه التهاب أو تضخم ما يسمى باللوزتين، أو ما يسمى اللوزتين، أو ما نتيجة لالتهاب أو نتيجة لنشاط الجهاز الليمفاوي الموجود في الجهاز التنفسي العلوي. هذا رقم واحد. ورقم اثنين ناتج عن زيادة في التهابات أو تكرار التهابات نتيجة لضعف المناعة، أو نتيجة أنه الطفل في عنده اختلاط أكثر في المدرسة أو بالحضانة أو بالديكير أو إشي زي هيك. الآن نشوف الصورة رقم 3. هنا بنشوف انه الطفل الشخص صار في عنده تضخم باللوزتين، صار في عنده بالنص فقط مجرى كتير ضيق بحيث انه يمر في التنفس، فهذا بصير الشخص في عنده في هذا زي اختناق ليلي، وبصير في عنده نسبة الشخير عالية. وعادة هذول الفئة من المرضى عادة بيستفيدوا إن عملنا لهم عملية كثير بسيطة اللي هي عملية استئصال اللوزتين، اللي هي بنقدر نعملها عملية بالديكيس، يعني حالة يومية بيجي المريض الصايم وبيعملها أو بطلع في نفس اليوم بعد 6 ساعات 8 ساعات من الصحيان بعد العملية، وبصير في لها تحسن كثير على حياة الطفل، بحيث انه بيستطيع انه ينام بالليل كويس، ما بصير عنده تقلب بالليل، ما بصير في عنده نقص اكسجين في الليل، بصحى الصبح بيكون في عنده تركيز اكثر، الطفل بيكون اخذ نوم كفاية له بحيث انه استطاع انه يعمل او يصير في عنده شحن للطاقة من جديد او من جديد. العملية كثير بسيطة وحل المشكلة هذه كثير بسيط. وعادة التهاب اللوزتين إذا صار تكرر أكثر من 6 مرات خلال سنة أو 4 مرات خلال سنتين متكررات، عادة الفئة العمرية هذه بتحتاج أن نعملها عملية استئصال اللوز، وعملية كثير بسيطة وناجحة، وبصير الطفل أنه يأخذ نفس بالطريقة اللي هي الطبيعية. الآن هذه الأسباب عادة بتكون موجودة عند حسب ما ذكرتها عند الفئة العمرية الصغيرة، يعني أنه شبه الأطفال عادة عمر 4 6 سنوات، أو بنقدر نحكي لعمر حوالي 12 سنة. بعد عمر تقريبا 12 سنة لاميات الأنف أو ما يسمى لحميات الأنف بتبلش إنها تضمر، وبصير في عندنا تضخم للأنف، أو بصير في عندنا حجم الأنف يكبر، وهنا ببلش يصير في عندنا إنه عملية اللحميات أو إنه وظيفتها أو تأثيرها على جسم الإنسان بيكون أقل. هذا بشكل عام، لكن وارد إنه يصير إنه نشوف بعض الحالات إنه يصير في عندنا تضخم في ناميات الأنف، وبضطروا إنه نعمل لهم عملية استئصال لناميات الأنف عن طريق المنظار، وهي كمان عملية بسيطة. لكن إذا كان في الفئة العمرية الأكبر من هيك عادة إحنا بنكون منتبهين أكثر، بنخاف يكون في موجود في عندنا لا سمح الله ورم في منطقة البلعوم الأنف أو ما يسمى بالنيزوفارنجال كارسينوما موجودة في هذيك المكان، وصار في عندنا تضخم للأنسجة. ساعتها بتختلف الإجراءات الجراحية أو الطبية أو الإجراءات لازم نعملها لهذول المرضى، وطرق التشخيص والعلاج بتختلف كليا عن الفئة الثانية. الآن الفئة العمرية اللي بنشوفها بالعيادة بنشوفها الكبار في العمر، عادة احنا بنشوف زي مثلا زي انحراف الوتيرة أو ما يسمى بالديفييتد نيزل سيبتم، نقدر نشوفها في الصورة رقم 4 إذا سمحوا الشباب. هنا بنشوف الشاب عنده الجهة اليمين الجهة الأنف باللون الأسود أو الغامق الأسود، هون بنحسها أنها فاتحة في مجرى النفس. في المقابل الثاني بنحسها أنها مسكرة ومجرى نفس كثير ضيق فيها، هذا ما يسمى بأنه انحراف للوتيرة. وفي نفس الوقت صار في عندنا السبتم أو ما يسمى بالوتيرة طالعة من منطقة الأمامية اللي لازم تكون موجود فيها، فهذا الشخص في عنده انحراف وتيرة للأنف اليسار. وهذول عادة المرضى بيكون في عندهم مشاكل في التنفس، هذا رقم 1. بصير في عندهم التهابات للجيوب الأنفية أكثر، إذا كان في عندهم حساسية وصار في عندهم زكام وصار في عندهم رشح مع انحراف الوتيرة بصير في عندهم التهابات جيوب أكثر،
وبصير في عندهم ضيق نفس أكثر ومضاعفات من ناحية التهاب الجيوب أو من ناحية التنفس، أو لا سمح الله تصير مضاعفات لالتهابات الجيوب الأنفية على منطقة الأنف، أو قد تنتشر إلى مكان آخر إلى العين أو للدماغ نتيجة لالتهابات الجيوب الأنفية. هذول المرضى عادة بيحتاجوا نعملهم عملية انحراف الوتيرة. عادة احنا الأعمار هذه لازم نعملها، أو عملية لازم تنعمل للشخص يكون في عنده نضوج، أو بنحكي عن إنه للشاب على عمر 17 ونص نقدر نعمل له عملية. الأعمار أقل من هيك ما بنقدر نعمل لها العملية هذه، لأنه لسه بيكون، أو بنقدر نعمل عملية بس بتكون مش عملية كاملة، أو نعمل ليميتد ما يسمى بالسبتوبلاستي أو شيء بسيط. بنقدر نعملها على الفئة العمرية اللي بتصير عمرهم حوالي 17 ونص وفوق. أقل من هيك ما نقدرش نعمل هذه العملية لأنه لسه نضوج الأنف ما تمش. وعادة نمو الوجه أو تكبير الوجه بيصير عن طريق إنه منطقة الغضاريف هذه بتنمو، فبصير في عنا إنه الوجه المنطقة الأعلى إنها تصير تتمدد، والمنطقة السفلية بتصير تتمدد، وبصير وجه الإنسان يكبر وينمو. فعادة هذه العمليات تحتاج إنه يكون الشخص بالغ في العمر. بتنعمل ديكيس حالة يومية عن طريق اللي هي عن طريق داخل الأنف. المريض ما ببين إنه عامل عملية خارجية، وبصير في عنا عملية اللي هي تصليح لوتيرة الأنف. المرضى بصيروا يناموا بالطريقة الصح، بيقدر ينام على جهته اليمين، بيقدر ينام على جهته اليسار بأي اتجاه، بيقدر ينشط يمارس حياته بالطريقة الصح، بيقدر يركض، بيقدر يتحرك، بكون في عنده حرية إنه في استخدام، أو في حرية، أو بحس حاله إنه أفضل إذا هذا العملية، وبكون عنده الفرق كثير. الآن في فئة ثانية بنشوفها في العيادة، اللي هو مرضى اللي بيكون في عندهم ما يسمى بلحميات الأنف أو ما يسمى بالنيزل بولبس. نقدر نشوف الصورة اللي بعديها. هنا بنشوف بالشكل الأحمر، هون بصير في عنا لحميات الأنف أو ما يسمى بالنيزل بوليبس. عادة هذه بتكون ناتجة عن رخاوة في جدار الداخل الأنسجة الداخلية للأنف، وعادة حجمها وارد يكون حجم خفيف، لكن إذا ما تعالجتش في البداية أو ما أخذ العلاج بالطريقة الصح وارد إنها تعمل هذه اللحميات تسكير كامل لمجرى النفس. هذه اللحميات عادة بيكون سببها أكثر شيء التحسس، وبصير عندنا مشاكل إنه الشخص إنها تأثر على مخارج الجيوب، إنها تعمل التهابات داخل الجيوب الأنفية، ووارد إنها تعمل على التهاب الجيوب اللي حوالين العينين، التهاب الجيوب الفوق رأس الرأس، أو يصل الالتهاب يصل لمنطقة، أو اللحميات تصل لمنطقة الجيوب الموجودة في داخل الدماغ. هذه بتؤدي انه الشخص يصير في عنده شخير، بيصير في عنده نقص اكسجين اثناء النوم. عاده هذول المرضى بياخذوا علاج، واذا ما استفادوش على العلاج بيحتاجوا انه نعمل لهم عمليه انه نشيل اللحميات هذا وننظف الجيوب الانفيه، بحيث نضمن انه يكون البسج الاير واي في الانف تكون سليمه، تكون الانف رجع لوظيفته الطبيعيه، من حيث انه يصير في عندنا ضغط على صمام الانف الامامي، بحيث انه يصير في ارتفاع ضغط هواء بالانف، وانه الهواء يصير انه ينتقل للرئتين بسلاسه. هذا رقم واحد، انه يصير في فلتره للهواء الموجود داخل الانف. رقم اثنين، رقم ثلاثه، انه يصير في تسخين وترطيب للهواء، وانه الانف انه ينقي الشوائب الموجوده، بحيث انه الهواء يدخل للرئتين نظيف ويكون كويس. الآن المرضى اللي بيكونوا بالفئة العمرية، أو مرضى اللي بيكون عندهم زيادة وزن، أو بيكون في عندهم سبب آخر اللي هو يكون مشاكل في ترهل سقف الحلق. نقدر نشوف الصورة اللي بعديها. هنا احنا بنشوف في المنطقة سقف الحلق في عنا اللي هي المنطقة العظمية اللي ما يسمى بالهارد بلد، اللي هي جاية بالأمام، وخلفها جاي في عندنا السوفت بلد. السوفت بلد هو عبارة عن حلق بيكون رخو. هذا الحلق في منتصفه بتكون موجودة عندنا اللهاء. هذه اللهاء عادة بتكون لها حجم واتجاه معين، وبتكون في إلها أثناء النوم إنه الشخص الطبيعي عادة ما بحركهاش، وما بصيرش في عنده اهتزاز، وما بصيرش في عنده تضخم. لكن في بعض المرضى
وارد يصير في عندهم هنا في منطقة سقف الحلق أو ما يسمى بالبيلرز أو ما يسمى بالمناطق الأمامية حوالين اللوزتين الخلف، إنه يصير في عندنا ترهل ويصير في عندنا سقوط إلها وتضخم في اللهات المزمار الحلق. في هذول المرضى عادة احنا بنعطيهم نصائح طبية، إذا ما مشوش على النصائح الطبية عادة نحتاج إن نعمل لهم بعض أنواع العمليات الجراحية اللي هي بنقدر الآن نعملها حتى تحت البنج الموضعي، من ناحية إن نرفع سقف الحلق عن طريق زراعة اللي هي زي كماشات أو زي لواقط في داخل سقف الحلق، أو بإمكاننا نعمل عملية رفع سقف الحلق أو اللها عن طريق اللي هو الجراحة اللي هي الليزر، أو عن طريق الراديو فريكونسي بلازما، أو عن طريق ما يسمى الهارمونيك، أو عن طريق التقليدية. في عندنا أكثر من طريقة إن نقدر نعمل هذه العملية ونرفع سقف الحلق. بوقف في عنا الشخير، بتحسن المريض نسبة 90%، وفي نفس الوقت بيصير عندنا مجرى نفس أفضل، الشخص بيدخل في مراحل النوم أفضل، ما بصيرش عنده مضاعفات أثناء النوم اللي هي انحباس النفس، ما فيش مضاعف عنده ارتفاع الضغط، ما فيش عنده بصير زيادة وزن، أو بصير عندنا حبس للكالوري، بصيرش عندنا حرق أثناء النوم. فالمرضى اللي عندهم نسبة أكسجين واطية عادة اعتلال الهرمون بصير عندهم، بصيرش عندهم حرق للهرمون، وهذا يؤدي إلى مضاعفات السمنة وارتفاع الضغط على تأثيرها على القلب وعلى الرئتين وعلى الدماغ. في نهاية هذا اللقاء استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.